طلع يا حكم، ده حكم. لا صوتك حكم بس. ده حكم ضربة جزاء. ثانية حضن اخوي ما فيهاش حاجة. حضن اخوي. حضنك حضن اخوي. ايه ده يا عم؟ ده يا عم وحد يلاقي حد يحضنه في الجو دوت؟ جو ساعة مفيش حاجة. حضنه كويس ان هو ما. يلا جول يا ولد. هايل يا يحيى، هايل والله. ايه اللي انت بتعمله ده يا يحيى؟ هايل. ايه ده؟ ايه ده يا جدعان؟ ده احنا كبرنا على الكلام ده يا جدعان. في ايه يا جدعان؟ ايه ده يا جدعان؟ ده يا رجاله، ده يا رجاله. هو اول جول ليك إيه كده ده يا يا جدعان؟ الكلام ده يا يحيى؟ هو مش هينفع يا جدعان. ايه ده يا رجاله؟ في ايه؟ في ايه يا رجاله؟ يا يحيى ده يا يحيى ده انت ما تجيبش جوان تاني يا يحيى. لا يا يحيى. رايح فين يا حبيب قلبي؟ هي وكاله من غير بواب. هعدي منك يا اشرف يا جدع. عايز ايه؟ تعدي من اشرف داري؟ امال انت فاكر ايه؟ انا هقول لك كلمتين، قول يا جخ. لو ما جوش معاك اخليك تعدي. سمعني يا باشا. بيقول لك داري